السلام عليكم صفحة متابعين بلابل الشيخ بابا. اخوان، انا عندي زوج هناي وحشيات، نثية مشجرة بيها تشجير براسها، فردت اجربها شنو تطلع افراخ، تطلع تشجير براسها لو ما تطلع. فجبت لها، اخذت لها وحشي. ايش قد وحشيات، تشجير واضح اخوان براسها. هاي النثية، نثية طور جالسة، جبت لها وحشي منتج بالطبيعة، فخليتهن هنا اقل اسبوعين. فاجيت، الله شاهد، اجيت يعني لقيت كشور مال بيض بالقاع. هذا الكشور واضح، ما اعرف شو وقت بيضات شو وقت مفرخات. فجيت لقيت كشور بالقاع، طبيت الخانة لقيت مفرخات. صراحة اسوي لكم الفراخ مالته. بسم الله. شوف اخوان ايش قد يخافون على الطبيعة. بسم الله. هاي الراقل، هاي افراخه. ايه يا اخوان، شو وقت بيضات شو وقت فرخات ما ادري. جيت لقيت كشور بالقاع، الله شاهد ما ادري بيه. فالقصد من الكلام تصوير خليه يطلع واضح. نثية بشجرة تشجير براسها. القصد من الكلام إذا عندك بلابل مأمنة ومتأكد منها نثية وفحل 100 مليون%، فالإنتاج موجود. لا تقول لي ما ينتجن، لا تقول لي يلفن عشاش ويفلشن، اكو، بس بالدرجة الأولى البلابل المأمنات. إن شاء الله التوفيق للجميع.